الدراري دخلنا دابا في الطريق وشو كيدير الطريق شو الله يحسن العوان تابعينهم على رجليهم كيجري اجي شي حاجة والو ما يضيع الدراري ما يضيع والو هنايا سبحان الله عندك تحرق كوكا انت شايف بحال صعب غير يجمع بسم الله واش الدراري كي جاتني جلابة الدراري هي الأول بيس ليكم الدراري تحياتي فقي ولا ماشي فقي مهم اليوم ان شاء الله غنمشيو لواحد البلاصه سميتها ادرار نجيبو جوج ديال الحواله ان شاء الله عند واحد السراح دابا راه في الجبل راه سارح قالنا الخمسة ونص ان شاء الله غادي يهبط باش يدخلهم ديك البلاصه من كيباتو وغادي نمشيو عنده حنايا ان شاء الله تما انا وعمي وغادي نحاولوا نشوفوا كي نديروا حتى نجيبوهم خصنا نوصلوهم ان شاء الله للدار وصافي خليكم معنا تالي الفيديو باش تشوفوا شنو غيطرى وتشوفوا البلاصه وبدا تكتشفوا معنا بيس ليكم بسم الله الدراري المسائل جمعناهم السفيه موتور واجد نمشيو ان شاء الله لواحد البلاصه دابا تشوفوا ايوا راه انا كنت فين غادي ياسين فين في غادين نتوما ولا انا حنا نتوما غادي لشي بلاصه كيقولوا ليها ادرار صافي يلا بسلام لا راه غادي فين وصلنا دابا هاي قمين الموتور دراري غادي نمشيو ان شاء الله لا درار واحد البلاصه كنقولوا لها درار الجو كي داير دابا الجو جميل نكملوا طريق ان شاء الله فهمتي والو الله نقول الدراري دخلنا دابا في الطريق وشو كيداير الطريق شو دابا مازال ما كايناش الطبيعه حتى طيح مازال الشتا ان شاء الله فصل الربيع كيولي حيوان ولكن ها البرد الثقيل في الاخير جينا غير موطور واحد الدراري حيتاش واحد السيد غيجي واحد بيكوب ان شاء الله شي هو اللي غيتسنى الحوالي اللي قلت لكم يا والعموم غادي غنطلعو لتما غنطيبو ان شاء الله كاينه واحد بليصه مخبعه حيتاش كاين البرد العموم راه العيه راه طلع العيه الجلابة اللهم بارك نشوفو منين ندوزو هنا هاد الطريق هادي غنجيب منو كنرتاح فهاد البلايص خصكم تجيو لهنايا ان شاء الله ديك المرة راه دزنا هنايا بالليل ما شفتو والو خصكم تجيو باش تشوفو ها واحد التيور المهم طلعوا في هذا الحجر وكنهضر وكنلهت عييت ها هو الفاخر هاو سيبو راه ها انا اللي غنطيب ان شاء الله الطاجين ها الدراري الكوان ها هو نوريكم الكوان نعم لا ما يطيب الطاجين شكون؟ وجدوا واحد البراري ديالاتاي ان شاء الله نوريهم البلايصة ها هو الكوين عطا زكاتا عطا ماضي حدري شو الدراري ديك المرة جاو معايا لأني دخلنا هنا بالليل ما شافوا والو ها انتوما دابا عاد تشوفوا مزيان الجبال شكرا العافية ليا
انت هو شعال العوافي فيه يا سيدي هذا بارد لحال داكشي علاش المضيه فيه صعيب باش نعلق حوايجنا في العلاقه التقليديه دابا الخضره ديك القرعه ايش مديش مديش انا نمشي نجيبو هذا سخون هذا تباع راه بدا ملي انا فتح الحضره بس بارك الله حيت لما كيبقى دابا الورد اللي داز من وسط هذا الشيء راه ما كانش كان شاد له ساعه و مقاده حتى هادي حنا اللي خسرنا عاود ملي تسكاو دخلنا مع هاد العين قلنا زعما درنا له الحجر حطينا اللي جاو هادو الطريق خسروا كامل داك الشيء كان الماء كيزيد غير من فوق داك الربيع وكيجي راس الساقيه الفوق كانت واحد الساقيه كيشربوا فيها البغال كانت لهيه داك الماء كيبقى كينوض بها الربيع اما دابا ملي حفرنا هبط الماء هبط الماء من تحت وخلى من فوق بس كيزل الله واش ديك العافيه والو انا غنجيبهم راه العواد اللي خاصك دابا انت انا قاعد العواد راه ما كاينش ما احسن منه جامده كنوجدو في الغدا مع الستة العشية الغدا مع الستة العشية فكراطة نديرها ان شاء الله مع العشاء دي جبدو مبقيتش كنحس بيها مع هاد الخضرة باردة فينيش دابا غنردو الطاجين ان شاء الله الدراري يدي جبدو اش حاس بيهم ثم تعطيونا الحيمة بصيلة خضيرة نرد بطاجي إن شاء الله مازال ما طاب ديك هاتي صافي هاتي طاب بعدا نخليكم معنا نديرو زويت هاد الدراري نوجدو دابا الطاجين بسم الله يلاه زيت الزيتون وهاد السوس انت قليل من عريق انا ماشي كاغيط انا ندير لك الكاغيط هذا الشيء مازال ما مشعلش داك الفاف واخا انا غنشعلها اصبر ثم الدراري عطريه ف كلشي مخلط تما كلشي مخلط على الموز هذا اللي في البريك شوفي الا لقيتي شي عواد راه دغيا غيشعلو حنا خاطرين في هادشي ديال الجبال راه كان قال أسامة واحد المرة الدراري خاصكم تخرجوا وتجولوا هذا ميساج للدراري كاملين خاصكم تحنسروا شي شوية تجربوا التحنسير واش غير جالسين في ديوركم تحركوا صاحبي كاين ما يتشاف وكاين ما يتكتشف هادي طاحت ولاني خصهاش طيح هاد الطاجين بعنوان يا ربي غي طيب الدراري كاين واحد البرد راه ميمكنش والعافية شعلنا اطفى دغيا قوت البرد بطاطا نستفوها باش تعطينا المنظر الطاجين ديالنا إن صعوبة التنفس هنا واش حيت الارتفاع ولا حيت الغار ما عرفنا السبب اش هانتوما الدراري النتيجه ما قبل نهائيه الطاجين ديالنا عافيه طفات نمشيو نقلبوا دابا على العواد لقيتي شي حاجه
عاود الدراري جاب شي هذاك راه كافي واقيلا كافي فازقة هو جاب شي شوية بعدا باش نشعلو مزيان سيدي راك نجحتي في المهمة هو يشعل العافية دابا هنا الفاخر ولكن سلع واد هو تشعل شوية لا دابا دير له تسط شوية غطلع العافية شوية الفاخر خاص السقام قابلو نعطيه غير العافية غير حتى يشد داكشي المهم انت الدراري شعلنا العافية على الطاجين ان شاء الله غير طيب خاوب زاد الداء الحمد لله شتو البرد هذاك الله يصلح به شتي البرد شكون كاين البرد اجي اجي حتى انت ريح اييه غير مشى البرد هادي باينة بلدية ويح الله ما انتو ما تدري اتي في الطاسة نتاع مطيشة زويتة بلدية بلدي نزيدو اتي مش نكون ديرو بريريد واش اتي ولا ماشي اتي طويجن كي طيبو احنا كن قصيو شربو في واحد منا ما شربو في واحد بس واحد يوم ما لك لك اخي جبتو سخون انتم هاد الدراري نضربو زويته على مي انا ما يطيب الطاجين برد كريم كريم ايه اللي خديته من الفران سخون تاكل الثلاثه ديك الساعه ما عندناش الكاس راه حنا باش دي بانين بواعد واحد اللي عندنا دابا شو شنو فايدين هذا راه ما جعتش مزيان راني شويه راني مازال شاد معاه ما عرفت كيفاش كيوصل فيا الجوع ما دويش معايا كنت عصب الدراري عارفين هذا الشيء فاش كيجيني الجوع كنبقاو ندابزو اذا جاك الجوع مع من غدابز مع الحجر يا كنتي بوحدك قد جري الحاجه اللي ما عمرك كليتيها في داركم الا جيتي لهنايا غتاكلها شوفوا الدراري الناس جايبين واحد افسكان شنو هذاك بحال الشوك ياك كيطيبو نيت باش كيطيبو بحال العواد بحال الشوك بحال هذا نيت اللي كنطيبو به حنا دابا ياك لا هذاك هذاك ديال فيه الشوك فيه الشوك شوف الله يحسن العوان شوف امنزال كيقولوا له امنزال بشلها شوف شوف جايبين الحمير ومشاو جمعوا شو شحال تبارك الله هاو ما غاديين على رجليهم هذا باش كنطيبوا حنا شنو سميتو تاكوخت شنو هو تاكوخت تاكوخت كتقولوا الالمانيه صعيبه الدراري راه شلحه حتى هي صعيبه يا رب لا سبقها شو الله يحسن العوان تابعينهم على رجليهم كيجري باش ما يخرجوا لهمش على الطريق غيطيح لهم ديك الشيء واقيلا الله يحسن العوان الحوالة والو ما يضيع الدراري ما يضيع والو هنا ماشي بحال المدينة تلقى الطروات عامرين ياك احنا كون غير نقنا فيديو برعاية والو ما يضيع هيا هيا ميكا هيا اللي كان كيتنكد هنا يا الدراري عاد كليتو فيا الجوع عاوتاني ويلي مازال والله الا الجوع الدراري هاد البلاصة الدراري راه الا جيتو لها الا بتي هنا خاصك تبات كتاكل واش نديو ان شاء الله للبقر ياك والبهايم يلا غنجمعو الدوزان ديالنا غنمشيو نوريوكم فين نمشيو نوريوكم ديك البلاصة اللي
اللي كيباتوا فيها هاد البلاصه الدراري فين كيباتوا ديك بغنم تجا صاحبي ايه وري نجمع شويه باش تعرفوا بلي كاين البرد الارض جامده جامده شوف كي كيتسمع سبحان الله هادي دابا طاحت من فوق دابا داك الغنم اللي قلت لك ها هو جاي ربما يكون هذا السيد ديك الحجر مازال كيتسمع لا لا ماشي هذاك اللي شفنا قبيل هما دابا جايين في الطريق هما دوك شنو واش هو هذاك اللي غيجي من ما نعرف يقدر يكون هو يقدر حيت هو اللي كان قال لك من الخمسة ولا الخمسة ونص هو الله يكون هو ناخذ المساعين يا الله الدراري احنا نديوكم لديك البليصه على ما يوصل السيد